Bonjour يا guys، اليوم حبيت اعملكم فيديو 2 بواحد، منه بتشوفوا البيت الجديد ومنه الروتين اليومي يلي عم نعيشه نحن. صباح زوزو. من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة. علي انت حاطط قرآن؟ يقولون إلا كذبا. برافو يا شطور، سورة الكهف، برافو عليك. أول شي عملته جهزت الترويقة لزوزو وعلي. بلشت النشيطة رينا هون بالترتيب، زبطت لي تختي لألي الله يرضى عليها، وزبطت تختها هي كمان مع انه ما نمت عليه الحمد لله، بتتنقل من تخت لتخت كل الليل. وهون زبطت كمان تخت زوزو وعلي. شفتي يا guys قد إيه مظلومة؟ وهون شو عم تعملي هون؟ عم تحضر زوم لحتى تمسح لي الكنبيات. يا سلام شو هالصبية هيدي. وهون عاد امسح الكنبيات يا guys. علي وتالا بيحكوا على التلفزيون لانه صغار، صرت بدعي يا ريتني كنت صغيرة والله يا guys. مسحة الكنبيات الله وكيلكم صرعت راسي، صبية بشي وشي. وهون علي اشتغل معنا ومفرك سجادة المطبخ، الله يرضى عليك يا علي، اشتغل من قلبه. وطبعا اول شي لازم بلش بالجلي لانه بس تفضل مجلى بينضف البيت. وكمان علي مسح لي الطاولات، وزوزو شارك، زوزو فرك لي الدعسة كمان، الله يرضى عليك يا زوزو. ومسح لي الشجرة علوشة. طبعا كنتوا عم تقولوا وين تالا يلي منا داقرة شي قصة ولا مبينة على الشاشة، ليكا ما تعتلوها مشغلتها، كمان لمعت لي الدكك وفركت معي الغاز وساعدتني. الكل اشتغل وشارك اليوم الحمد لله، كنا عاملين حملة تنظيف غير شكل. وهون انزرب زوزو بالأوضة لأنه قصة ما في مسكات، قصة ما خلصنا البيت على الآخر، وصار يعيط لي لجيب سكين وافتح له. زوزو ما عم يفتح. أمي ايه جيبي سكين تاني. جيب سكين تانية؟ ايه اطلع جرب هذا المفتاح. جربي مفتاح الأوضة. شو راسك؟ فات. Wow الحمد لله على السلامة زوزو. Guys لكن شو الأوضة؟ جاي زبطيها. روحوا لا روح روح. بعد ما طلعنا زوزو تمت العملية بنجاح وخلصنا المطبخ من كل شي. بل اجا وقت الغسيل، اجت الكهرباء ودغري حطيت غسيل ولميت حطيت غسيل لانه الحمد لله دايما الغسيل عندي مفول الحمد لله. ومن بعدها شوفوا لي الهوا هون، كنت طرت انا والغسيلات ما شاء الله. وبعدين عملنا الحمام انا ورينا وخلصناه، وطبعا ما بتقبل الا ما تطفي الضو تتش. شو عم تعملي ماما؟ لسه ما خلصنا شغل. انا جوعت واخواتك جاعوا لانه روقنا هيك على السريع، ف رح اقلي بطاطا هلا وباذنجان، اعمل لكم ساندويش وكفي شغلي. Okay بس ماما انا ما بحب هيك. انه هلا على السريع لان شو بدك لكن؟ ما بعرف، ما عنا هيك شي شغله، ما عنا هيك شي شغله. تعي تعي معي، تعي غمضي عيونك. في شي رينا صرعتني حبة تعمله ترند حتجن، فانا جبت امبارح وما قلت لها. فتحي يا رينا هلا دوقيها، بس ما تقوم ما تعجبك كمان، هي ما ضايقتها قبل رينا هيدا الورق عنب بزيت الجاهز. هلا دوقيها اليوم واعطينا رايك. تمام؟ يلا تعال ندوقها مع بعض. وهلا بدنا ندوق. بسم الله. اول شي بيجي معاه wipes وشوكة. Okay okay. Oh my God قاسي كتير. بدنا نستعين بماما لمساعدة تفتحها. تفضلي افتحي يا مامي. وهيك. Wow guys لايكم. بسم الله، حانت اللحظة الحاسمة. شو كنسلت؟ ناكل بإيدنا أحسن. رينا شو عم تاكلي رينا؟ اجوا. Wow كتير طيبة. دوقيني. بسم الله. شو هالبول البهر؟ دوقي يا تالا. دوقي يا علي. Guys عن جد طيبة. وكمان طبعا بدنا ندوق المامي. دوقي يا ماما. Guys عن جد طيبة. والله طيبة. كثير طيبة. لأنها مسقعة كمان. بعطي اياه 9.5 من 10، بس طبعا تبعون المامي اطيب. بعطيها حتى انا عامله دكتور food بهالايام. لينا. بعد ما عبت كل شي من ورق العنب بزيت، تنشطت رجعت وطوبت لي الغسيلات. وهي يا guys الماما عم تسقي البرندة. يعطيك العافية يا قلبي. سوي. شو عم تعملوا؟ تعي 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 تعي، انا ما بقول لك ما بحب حدا قوي، ما بقول لك، ما بقول لك. وانتي وانتي. وهلا صار وقت الدرج، رينا عم تكنسو. انت شو عم تعملي؟ هلا انا يلا كنسي، يلا عجلي. قريبا هيدا الفيديو حنعمله نحن ان شاء الله، ما هيك؟ هاي اهلا وسهلا. طبعا يا guys نحن مشاهير وقناتنا مع المشاهير. لايكو حد نور ستارز قناتنا، like ما احلانا. ورينا اخواتها ويك. guys اشتركوا واحد عشان تصير 370 واحد. Wow! Wow انت صرت حلو. Bye، تعالى نفاجئ للماما. الله يرضى عليك، بدك مارشميلو؟ بس غمض عيونك، خلي هون وغمض عيونك. يلا غمض. تعالوا نجيب المارشميلو يا guys. زوز غمض عيونك، فتح. Wow. هلا زوزو. وهلا صار وقت سواقة زوزو، إذا بيلعب شوي بالدار. وهلا صار وقت انه نصور لكم البيت كامل بعد ما خلصنا شغلنا. هيدا الحمام، هيدا حمام الضيوف، وهون غرفة علي وزوزو. هيدي الغرفة كانت عندنا بالبيت القديم لكل الولاد، لكل الولاد. هلا صارت لعلي وزوزو. وهيدي غرفتي بهداك البيت صارت للبنات، لرينا وتالا. وهون الكوريدور، إن شاء الله أطول من شهر رمضان الكوريدور. وهيدي غرفة القعدة. لسه ما خلصنا كل شي، يعني لسه في شوية شغل بالبيت، بس الحمد لله. وهون المطبخ، وهيدا البراد كان براد أحلامي من زمان، والحمد لله مشي الحال وجبناه الحمد لله. وهيدا حمام الأولاد، وهيدي غرفتي. بعد كل هالشغل اجتني ضيفة عزيزة على قلبي، جارتي بالبناية القديمة، اجت لعندي كتير انبسطت فيها كتير. طبعا اول شي عملت جهزت الارجيلة، جهزت الضيافة، هودي التبسات وهيدي الصينية اجوني cadeau من اختي المزوقة ام محمد، cadeau البيت. ايه دغري خشنتهم لجارتي، اول مرة بستعملهم. حطيت الضيافة وجهزتها وشعلت الفحمات وجهزت القعدة. والولاد طبعا وين كانوا؟ كانوا تحت عم يلعبوا، فقعدنا على رواق تام. كتير انبسطنا بالقعدة، بس ما شبعنا، ما مشي الحال. رجعنا جددنا النفس جديد، شعلت فحم مع ركلة قهوة من بن نجار طبعا تعبي الراس، وجددنا القعدة من أول وجديد قد ما كان في أحاديث نقولها. بعد ما راحت حممت الولاد وعشيتهم مشان شو؟ يفوتوا بقى على النوم، وهيك أكلوا وناموا من غير شر، من غير شر. وهيك يا guys بكون خلص vlog اليوم. اليوم صورنا لكم اول vlog بالقناة. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا ال like وال subscribe، واذا جاب الفيديو كثير مشاهدات حنعملكم كل يوم vlog. يلا bye.